bonjour. طبعا جايين نتروق وين؟ بالروشة على البحر. جايين نتروق ترويقة كتير قوية. جايين نتروق ب 3 مليون، 4 مليون، 3 مليون، واو يمكن 20 مليون، 20 يا حبيبي. بدي ارجع على الاردن، بدي ارجع على الاردن. طب خلينا نخلص ترويقة. ضروري جدا لاي حدا بيتابع ال story من لبنان، ضروري نلتقي وتعلموني اللهجة اللبنانية، ضروري. يعني انا بدي اروح من هون انا بعلمك لبناني، full لبناني. بتعرف تحكي لبناني؟ بحكي لبناني. قولي والله. والله انا من بعلبك، بس هسه انا لساني ثقيل، اللهجة الاردنية ثقيلة. bonjour bonjour. رجاء يعني لاي حدا بيتابعني من لبنان لازم نقعد وتعلموني اللهجة اللبنانية، لازم لازم. بعدين ان شاء الله انا قاعد هون فترة منيحة، ففي انجازات كثير حلوة رح تكون باذن الله، اذا الله حيانا وما صار معنا شيء. يعني رح يكون في انجازات كثير حلوة، لازم تتبعوا اول باول بالانستغرام، تيك توك، باليوتيوب، كل مكان ان شاء الله. احلى تحية من البحر من عند الروشه.